هيحصل لك ايه لو بقيت طائر البقر بيتك وبيت سنينك؟ اول ما مامتك تبيدك هتيجي قد الجبلايه، وبعد 35 يوم هتفقس، وماما هتاكلك بالكوريك المتعلق في بقها. ثواني يا ماما الاكل مزنوق في دراجيرك، بس لو انت ضعيف ماما هتاكلك. انت جواك انسان ولا ايه؟ وبعد 35 يوم كمان هتقدر تطير عشان تكتشف مواهبك الجباره، وتعرف ان طول جناحاتك بيوصل 3 متر ونص، وزنك بيوصل 15 كيلو، ومنقارك بيوصل 50 سنتي. انت مركب شيف في بقك، وبتعرف انك بتمتلك شهيه واسعه جدا. اي حاجه ينفع تتزق في بقك بتشيلها. اطفالات الانسان ماشي، واحيانا تاكل اطفالات جيرانك ماشي. والسجاده اللي متعلقه في بقك دي بتقدر تشيل 15 لتر ميه. يخرب بيتك ولا يهمك يا باشا. واخيرا كبرت وبقيت راجل قد الدنيا، وخلاص مش قادر عاوز تتجوز، فتنقي البجعايه اللي شبهك. ولكن في كام واحد تاني هيموتوا عليه، فتعجنوا بعض بالمناقير علشان انت رجوله هتكسب العركه. ولكن في كائن اسمه الانسان بيهدد حياتكم بالانقراض رغم ان عددكم كبير.